السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في الدرس الجديد في لا فورماسيون بي ال اس كيو ال. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي ديكلونشور في درس جديد، كاغ لا بليبار دي كيسيون اللي كيجيوني سوا في جيميل سوا في فيسبوك كيجيوني دي كيسيون على لي تريغر وعلى لي كورسور. دونك ارتأيت انني نحاول ندير نشرح بطريقة اخرى لي ديكلونشور ونقسمهم على دو بارتي pour faciliter la compréhension ou pour faciliter l'explication ديال الكور. وابخي ان شاء الله غادي نحاول نشوف ندير لا بارتي براتيك اللي غادي نشوف فيها لي دو لي كيرسور لي تريغر لي اكسبسيون اكسيتيرا. بون نبداو على بركه الله. بون الحاجه الاولى اللي خاصنا نعرفوا اشنو هما لي تريغر وعلاش كنخدموا بلي تريغر واشنو هما لي تيب ديال لي تريغر اللي كاينين. بون التريغر باش تفهموا اشنو هو بحال غتفهموا واحد البوليسي كاين قدام باب واحد العماره، كل واحد جاي باغ اكزومبل كل واحد جاي كيفيريفيه كيقلبو كان صالح فهمتي هو هذا كيدوزو ما كان فيه مثلا عنده شي حاجه كيخليه على برا. هذا هو لو رول ديال التريغر. التريغر هو داك البوليسي اللي واقف قدام الباب، يعني قدام الباب يعني اللي حاضي لا باز دو دوني. حنا البوليسي مثلا حاضي الشركه ولا جو سي لاجون سيكوريتي، اشاك فوا كتجي شي روكيت كيفيريفيها الا كانت كتريسبكتي لا كونديسيون اللي حطينا في الاول دونك راها كتيكزيكوتا، سينون راها ما كتيكزيكوتاش. سي بون. الحاجه الاولى هذه هي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هو انكم غتعرفوا وخاصكم تعرفوا اننا فاش كندوي مثلا في الكود ديال بي ال اس كيو ال لو تريغر هو واحد لو بروغرام ستوكي. Ça veut dire quoi un programme stocké? Ça veut dire ملي كتكرييه وكتيكزيكوتيه كيتستوكا عندي في لا باز دو دوني. وابخي ان شاء الله ملي غنبداو نديرو لادمينستراسيون غادي نشوفوا فين كيتستوكا. بون اللي خاصكم تعرفوا حاليا انه كيتستوكا عندي في لا باز دو دوني كيلكو بار في لا باز دو دوني، و اشاك فوا كان اكزيكوتي واحد لا روكيت كيتعيط لهاد الكيرسور كيتعيط ليه ولا اون فيت كيتعيط لهاد تريغر d'une manière automatique. Ça veut dire انه كيتعيط implicitement. بون هاد لي دو شوز اللي كيميزو التريغر. لا بروميير دي شوز هو انه كيتيكزيكوتا دين مانيير امبليسيت وانه بروغرام ستوكي. دونك هاد جوج ضروري خاصهم يكونوا في لا ديفينيسيون الا مثلا تعطاكم اشنو هو ان تريغر. لا دوزيام دي شوز اشنو هو هاد التريغر. تريغر ملي قلنا ان بروغرام ستوكي ça veut dire واحد سيكونس ديال لي ريغل دو برودكسيون، يعني انه كيكون عندي واحد لونسومبل ou bien واحد البلوك بي ال اس كيو ال ou bien واحد البلوك اللي كان اكزيكوتيه suite à un déclenchement ديال واحد لا روكيت. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. بون ملي كندوي على لي ريغل دو برودكسيون كندوي على واحد لو تيب سبيسيفيك اللي كيسابيل اوسيا. ça veut dire quoi اوسيا؟ ça veut dire event condition action. يعني ملي كيوصلني واحد ليفينمون الا كانت لا كونديسيون فيريفيي دونك كان اكزيكوتي واحد لاكسيون. هاد لي 3 شوز خاصكم تعرفوها. هادي كتفاسيليتي لكم ليكريتور ديال التريغر. اول حاجه خاصك تعرف انه غتجيني واحد ليفينمون دونك اشنا هي هاد ليفينمون. ثاني حاجه اشنا هي لا كونديسيون اللي غادي نعتمد عليها باش نيكزيكوتي لو تريغر ديالي. ولا تروازيام دي شوز اشنا هما هاد لي اكسيون اللي غادي ندير، يعني ملي كتحقق ليا ديك ليفينمون جاتني ولا كونديسيون بيان فيريفي اشنو بغيت نيكزيكوتي. دونك هنا ملي سالينا لا ديفينيسيون غادي نحاولوا نشوفوا وبيان ديطايو لي شوز. دونك اشنا هي ايفينمون؟ ايفينمون ملي كندوي على التريغر كندوي على واحد ليفينمون سوا ديال لانسيرسيون سوا ديال لا موديفيكاسيون سوا ديال سوبريسيون. دونك هاد لي 3 شوز سوا كتانسيري في لا باز دو دوني سوا كتموديفي في لا باز دو دوني سوا كتسوبريمي في لا باز دو دوني. دونك انت كتبغي دير سيرفيونس على لا باز دو دوني ديالك ابري او افون لانسيرسيون avant ou après la modification ou bien avant ou après la suppression. هادو 6 الحالات لا تابعه لهما كيف ما غادي نقولوا، يعني ما يمكنش لك تلقى شي حاله اخرى. بون هادو هما لي ايفينمون اللي كاينين خاصك تعرفهم، يعني قبل من بعد لانسيرسيون قبل من بعد لا موديفيكاسيون قبل من بعد سوبريسيون. دابا كنحاول نشرح وكنطول، يعني الا بغيتي الشرح بالزربه شوف لي فيديو الاولى سينون بون. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لحد الان شنو هما لي تريغر شنو هما لي ايفينمون. دونك شفنا شنو هما لي ايفينمون، قلنا انها سي ان اكسيون او بيان ملي كندوي على لي اون اكسيون ديال اوسيا
دونك شفنا لي ايفينمون بقات لنا لي كونديسيون و لاكسيون كونديسيون كنخدموا بها بوين كيف ما شفنا في لي فور او بيان في لي بوكل ملي كندوي على لوب اند لوب ملي كنبغي ندير واحد لا كونديسيون ديالي كندير وين كيفدير الا كانت لا كونديسيون فيريفيي فوالا غادي نيكزيكوتي تريغر دونك هادي ما كاينش اللي تشرح فيها و ميم اكسيون ما عنديش اش غادي نشرح كيفدير شنو هما لي اكسيون قلنا واحد البلوك بي ال اس كيو ال اللي كيتيكزيكوتا سويت على لاباريسيون ديال ليفينمون ولا كانت لا كونديسيون فيريفيي دونك هذه هي لا ديفينيسيون جلوبال ديال تريغر حاجه واحده اخرى دابا خاصكم تعرفوا كيف ما قلنا ملي شفنا الديفينيسيون ديال تريغر اون جلوبال بيان اون جينيرال خاصنا دابا نعرفوا اشنا هما لي تيب ديال تريغر ديال عندنا دو تيب لو تيب بار اوردر و بار ديفينيسيون كتلقاو عاوتاني اوردر ولا كتلقاو ديكلونشور دو تابل وغادي نقول لكم علاش دو تابل وكاينه ديكلونشور بار لين لو تيب ديكلونشور بار تابل راه هو اللي كاين بار ديفو déclencheur par ligne ملي كنبغي ندير لا فيريفيكاسيون سي كوم son nom l'indique انه par ligne ça veut dire انه ملي كندير لا فيريفيكاسيون او بيان ليكزيكسيون ديال واحد لا روكيت بور شاك لين وهنا كنخدموا فور ايتش روز بون لحد الان شفنا لا ديفينيسيون وشفنا لي تيب ديال لي تريغر اللي عندنا هادو غادي نطيهم بار لا سويت دونك غادي نشوفوا بروميي بارتي اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا بار اوردر او بيان بار تابل ولا دوزيام بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا بار لين دونك بار تابل هو انه واحد ديكلونشور شوي ديزولي بار تابل هو واحد الديكلونشور اللي كيتيكزيكتا على الطابل كامله وهنايا وبيان ماشي هنايا فين غادي نشوفوا هاد لي نيو اولد خاصكم تليو من دابا ان بور شاك لين ضروري خاصك تلقى هاد اولد نيو دونك عمرك دير ليا اولد نيو في الديكلونشور بار تابل او بيان بار اوردر ça dépend ديال لابيلاسيون اللي كدار في الكور عندكم مي راه لي دو فالابل بون اولد نيو كنخدموا بهم ملي كتبغي تريكوبيري لا فالور ديالك باغ اكزومبل درتي لانسيرسيون درتي انسيرت ها هي لانسيرسيون فوالا دونك قبل ما كانش عندك فالور دونك هنا ما عندكش نيو في لانسيرسيون ما عندكش اولد في لانسيرسيون عندك سولمون نيو باغ اكزومبل في لا موديفيكاسيون درتي واحد ابديت عندك اولد نيو بجوج دونك باش ريكوبيري لا فالور القديمه هي اولد وباش ريكوبيري لا فالور جديده هي نيو درتي ديليت ما عندك اولد ولكن ما عندكش نيو لا سول كونديسيون اللي كتخدم او بيان لا سول روكيت اللي كتخدم بها في النيو نو سي با لا سول مي كاينه لانسيرسيون و مي لا سول روكيت ان فيت اللي كتخدم بهم بجوج هي ابديت دونك في لانسيرسيون عندك غير نيو ما عندكش اولد حيت حتى غتانسيري واحد لا روكيت جديده دونك ما عندكش اولد ما عندكش فالور قديمه عندك غير نيو في الابديت عندك لي دو حيت كانت عندك واحد الفالور قديمه ودرتي ليها لا ميزا جور وفي سوبريسيون ما عندكش فالور جديده ما عندك سولمون لا فالور القديمه اللي سوبريميتي بون هذا كان اون ريزومي او بيان اون جينيرال اولد و نيو جيسبر انكم تكونوا فهمتوا الا ما فهمتوش خليو لي كومونتير ما نقدر ندير عاوتاني كور دون اوتر مانيير ما عنديش مشكل المهم انكم تكونوا فهمتوا او بيان تفهموا بون نجيو للديكلونشور بار اوردر او بيان بار تابل دونك قلنا لو بوت ديال هاد الديكلونشور هو انه كيتيكزيكوتا على طابل كامله اون سول فوا وهنايا كيغلطوا بزاف ديال لي ستوديون انه كيعتبروهم انه الديكلونشور بار تابل راه هو الميم بار لين وهو نو ماشي كيف بون حتى في السانتاكس ماشي كيف وغنعطيكم واحد دو بوين او بيان واحد البوين اللي غادي تعرفوها باش تفرقوا بيناتهم دونك قلنا اننا هنايا عندنا كرييت او ريبليس هنا راه كرييت اور ما كديرش سلاش المهم كرييت او ريبليس تريجر هذا سون دي مو-كلي وقلت انه بارمي لي بون براتيك هو انه دير لي مو-كلي او بيان لي مو-كلي ديال لونغاج بي اس كيو ال اون ماجيسكول دونك كرييت او ريبليس تريجر هنا غتسبيسيفي لو نون باغ اكزومبل نون تريجر هنا كدير بيفور ولا افتر وحده فيهم هنا ما كديرهمش بجوج قبل ولا بعد
l'événement. قلنا l'événement هو l'insertion, donc كدير before or update insert or update par exemple or delete on, وهنا كدير le nom ديال الطالب par exemple employé. هذه هي الديكلاراسيون، هذه هي الديكلاراسيون ديال ان تريغر. هنا قلنا ان بيفور هي قبل الانسيرسيون وافتر هي افتر الانسيرسيون باغ اكزومبل. بون هذا هو الشرح ديالو. هنا ناخذ ان اكزومبل باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. هنا ليكزومبل اللي خديت هو اننا غادي امبيشيو لانسيرسيون اي لا ميز ا جور ولا سوبريسيون ديال لي دوني من بعد 8، يعني من بعد 8 ديال العشيه انترديت دار واحد لاكسيون في لاطاب. دونك درنا كرييت تريجر. هنا تريجر خاصو تكون او ماجيسكول. بون راه غير اكزومبل كرييت تريجر ياك. قلنا لو نون ميزا جور امبلوي. دونك ما غاديش ندير لا ميزا جور ديال لومبلوي. دونك بيفور قبل insert or update or delete on employee. هنا قلت لي قبل، يعني هاد التريجر غادي تيكزيكوتا قبل ما دير لانسيرسيون، قبل ما دير الابديت، قبل ما دير الديليت على لاطابل امبلوي بيجين. هنا كدير لو بلوك بي اس كيو ال ديالك اللي غادي تيكزيكوتا. سافو دير الا درتي حتى لانسيرسيون ياك على لاطابل امبلوي كيتيكزيكوتا هاد التريجر. الا كانت توتشار، قلنا ان توتشار هي واحد لا ميثود دو كونفيرسيون اللي كتاخذ اون considération deux paramètres. Le premier paramètre هنا غنديرو la date. donc la date actuelle هي sysdate وهذه هي الفورما. donc الفورما هذه HH 24. ça veut dire انني غناخذ الفورما ou bien غنريكوبيري seulement l'heure على 24 ساعه. ça veut dire هنا هي 6 18 هي 6 باردون. يعني هنا كيريكوبيري لك من 00 ل 23 ل 23. بون هذه هي الفورما. ابري ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لي سكيول، غادي نبداو لا فورماسيون ديال لي سكيول وغنشوفوا هادشي اون ديتاي. بون باش تعرفوا ان توتشار سي اون ميثود دو كونفيرسيون اللي كتاخذ اون بارامتر sysdate ça veut dire la date actuelle. وهنايا لو فورما، الفورما راه هي HH 24. ça veut dire كيف ما قلنا انك تاخذ من 0 ل 23. الا كانت هاد لا دات او بيان هاد لا دات اكبر من 18، يعني كبر من 6، then الا كانت انسيرسيون if inserting. هاد inserting اش كتعني انني درت لانسيرت، درت روكيت ديال لانسيرت. دونك كندير raise application error. هادي شفناها في لا بارتي اكسبسيون. ça veut dire غادي تلونسي واحد ليكسبسيون. هذا هو الكود ديال ليغور ديالي اللي انا عطيتوه 20501 وتوجور ديروا الموا وكدير انسيرسيون انترديت. هنايا في ليكزامبل ما دارش السبيسيفيكاسيون ديال الديتاي، مي حنايا غادي نحاولوا نشرحوا باش تعرفوا انه كاين واحد انسيرتين ابديتين وديليتين باش ملي كتبغي دير باش تعرف مثلا اشنا هو ليفينمون ديالك، واش الانسيرسيون ولا الموديفيكاسيون او بيان سوبريسيون. دونك if inserting then raise application error. حنا درنا 20501 pour l'insertion. الا كانت elif updating then raise application error. هنا عطينا 20502 وقلنا ميزا جور انترديت else. دونك الا ما كانتش عندي لانسيرسيون او بيان لا موديفيكاسيون اوتوماتيكمون غتكون سيبريسيون. وهنا عطينا الكود 20503. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. بون نكملوا. نكملوا هنايا الدوزيام اكزومبل. قلنا اننا بغينا نفيريفيو باغ اكزومبل. هنايا شفنا لو كا اون جينيرال، مي الا بغينا سبيسيفيو باغ اكزومبل لا موديفيكاسيون. هنا لو كا ديال لا موديفيكاسيون في لا طابل، في واحد الكولون في واحد لا طابل. باغ اكزومبل هنا عندنا الكولون سالير وحنا ما بغيناش باغ اكزومبل او بيان بغينا نشوفوا لو نومبر ديال الموديفيكاسيون اللي درنا على لو شون سالير. ça veut dire à chaque fois كنديروا واحد الموديفيكاسيون على الكولون سالير في لا طابل امبلويي كنمشيو كنستوكيو هاد الميزاجور. وهذه لا بلوبار كيخدموا بها pour garder la traçabilité. ça veut dire quoi la traçabilité? ça veut dire par exemple واحد utilisateur X دار واحد لا موديفيكاسيون على باز دو دوني quel que soit la table. par exemple هنا ناخذ امبلويي، هاد utilisateur X il a modifié par exemple le salaire
كنستوكيو ليتيليزاتور اللي موديفيا الصالح باغ اكزومبل. هنايا حنا ماشي هو هذا لو كا، مي هنايا كنكونتيو غا لو نومبر ديال لي موديف اللي دار. دونك create trigger، هنايا درنا لو نومبر، لو نون ديال التريجر، درنا لو نومبر ميجاجور صالح، وقلنا انه after، ça veut dire انه ملي كدير لا موديفيكاسيون sur update after update of شال on employee امب، دونك begin هنا كدير update واحد لا روكيت update هذه سامبل، لو نون ديال لا تابل serve employee set، غدير الكونتور ديال الميجاجور ايتيغال كونتور ميجاجور بلس 1، ça veut dire كيشد الكونتور القديم وكيزيد عليه واحد وكيافيكتي الكونتور ميجاجور where الكود ديال لوبيراسيون هو ميجاجور. دونك هنايا بحال عندنا واحد لونسومبل ديال لي كود، باغ اكزومبل لو ميجاجور ماج انسيرت اكسيتيرا انسيرسيون اكسيتيرا. دونك هنايا اش قلنا ليه؟ قلنا ليه انه غتمشي غيكون عندك واحد الكود ديال لوبيراسيون هو الميجاجور، هذه هي لا كونديسيون ديال الفيريفيكاسيون ديالي، وغتمشي غادي تشوف الكونتور ديال السالير حيت حنا درنا سيرفيونس امبلويي، وغادي تانكريمونتي داك الكونتور باغ 1. هادي غير باش نقول لكم انه كاين هاد اللعيبه هادي اوفيسيال، صافي انه راه بغيت ندير لا موديفيكاسيون على هاد الكولون اللي سميتو سال فلاتابل امبلوي. بون هادشي التخربيق هادشي اللي كندير حيت فوالا بون باش تبان لكم وتوضح لكم علاش كندوي. بون لحد الان خلينا على بارتي الاولى. دونك باش نحاول نريكابيتولي هادشي اللي قلت، شفنا لا ديفينيسيون ديال تريغر ياك، شفنا لو تيب لو بيان التيب ديال لوسيا، شفنا شنو هما لي ايفينمون لي كونديسيون لي اكسيون، شفنا اول دو نيو، شفنا بيفور و افتر، شفنا لو سينتاكس ديال ان تريغر، وشفنا لي دو تيب اللي كاينين ديال ان تريغر، ودوينا الديكلونشور باغ اوردر. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. لحد الان رحنا شفنا دو اكزومبل غا ديال الكور. بون يعني هادشي اللي كاين، يعني ما غتلقاوش شي حاجه اخرى، يعني هادشي اللي كاين غير لي طابل اكسيتيرا اللي كيتبدلوا، مي لوتي او بيان لا باز هادشي اللي كاين. في الدرس الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي في لي تريغر ان شاء الله، اللي غتكون لا بارتي ديال لي ديكلونشور باغ لين، وهنا فين كتكون الخدمه بزاف. بون ماشي شي حاجه صعيبه، يعني راه ما كاينش شي حاجه صعيبه، غير شويه الوقت ديال الشرح وداكشي فوالا. يعني بقاو معايا، يعني راه الفورماسيون ان شاء الله كيف ما كتشوفوا ديال بيريسكو ان شاء الله غتكون كومبليت ان شاء الله. بون هادشي اللي عندي لكم في هذا الكور، ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وحبذا لو انه تكون شي رومارك كيلكو سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف، خليوها لي في لي كومونتير، والسلام عليكم.